السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن البرنامج ده الهدف منه هو عمل داتابيس وافية لحركة القطارات الموجودة في مصر. وده لتسهيل إدارتها ومتابعتها وتوفير قطع الغيار الخاصة بيها. وطبعا الكلام ده لو اتحقق هنعرف نزود عدد البضائع اللي بتتنقل عن طريق السكة الحديد، وده هيعود بالدخل طبعا الشديد لهيئة حديد مصر، هيئة سكك حديد مصر متأسف. البرنامج اسمه ترين، هندخل عليه بمنتهى البساطة جدا. البرنامج هتلاقيه بيتكون من كذا نافذة زي ما احنا شايفين. أول نافذة إن شاء الله هنشرحها النهاردة هي اسمها جيرني بلان. جيرني بلان لو دخلنا عليه هنعمل سيلكت هيجيب لك الرحلات المفروض هتطلع النهاردة من هيئة سكك حديد مصر. نختار أي رحلة وليكن مثلا كايرو تو أليكس، هيجيب لك جميع الرحلات اللي هتطلع من القاهرة رايحة الإسكندرية وتاريخ المغادرة وهتطلع من تيرمينال كام زي ما احنا شايفين كده. نسكبر بس، وتيرمينال واحد تيرمينال اتنين، وفي نفس الوقت اسم السواق اللي موجود دي بضايع أو حركة ركاب. في نفس الوقت احنا عايزين نطمن القطر بتاعنا المينتنس بتاعته. لو احنا دوسنا كده هنكتشف ان احنا نقدر نراقب اي قطر كمينتنس بتاعه اللي تم فيه. هنلاقي فيه مثلا اسم القطر هنا طبعا، بعد كده اخر تقرير لاخر محطة واسمها، واخر تقرير لوحدة للورشة العمومية، عدد الكيلومترات اللي قطعها القطر، التشيك اللي حصل اليومي اللي هو سواء الفرامل، تاني حاجة اللي هو الريموت، اللي هو الويكلي اللي حصل المينتنس الويكلي اللي حصلت، والديسترين ديسكريبشنز نقل البشر بضايع، وتاريخ يعني العمرة المفروض يدخلها امتى. تاني حاجة عندنا أنا شايفها مهمة جدا اللي هو ترين لوكيشن از شيدول. الترين لوكيشن از شيدول دي وظيفتها اللي هو تشوف القطر المفروض مكانه فين دلوقتي. لو جبنا 303 مثلا هيجيب لنا القطر هيطلع الساعة كام وهيدخل الساعة كام، داتابيس خاصة بالقطر. لو احنا جيناها كده وقارنا بينها وبين لوكيت ترين واي جي بي اس هنلاقي المفروض القطر يبقى مثلا وليكن زي هنا في السويس الساعة 2 والقطر مش في السويس، في مشكلة. المشكلة هي ايه؟ التقرير اللي كتب فيها ايه؟ كل الكلام ده بينقذ أرواح. لو عرفنا نعمل مونيتورنج لحركة القطارات اللي موجودة في مصر ونشوف التسيب اللي موجود فيها او ايه، ازاي نقضي على التسيب اللي موجود فيها، او ازاي نقلل عدد الحوادث اللي بتحصل هنوفر ارواح كتير، وفي نفس الوقت نرجع الثقة لنقل البضائع عن طريق السكة الحديد. تالت حاجة اللي هي ورك شوب، دي خاصة بالورك شوب اللي موجود. الورك شوب اللي هو الورش المسؤولة عن صيانة القطارات وأماكنها وتقريرها. يعني هنا مكتوب الترين نمبر اللي دخلها ودخلها امتى، وإن شاء الله هيخرج امتى، واسم الورك شوب دي اسمها ايه بالظبط، واللي تم في القطر ايه، والسبب الدخول ايه بالظبط بتاع القطر. الكلام ده كله كداتا شيت عشان نقدر نتابع السبير بارت. لو تابعنا حركة السبير بارت أو مدى الإنجاز بتاع الإنجاز بتاع القطورة هنقدر بسهولة جدا نتتبع حركة نتبع حركة القطورة ونوفر فلوس كتير جدا على الدولة. وطبعا الكلام ده هيتحول لنقل بضايع كتير عن طريق السكك الحديد، ويدخلها دخل إضافي إن شاء الله. الكلام ده لو عرفنا نهتم بموضوع الداتابيس الخاص بالسكك الحديد بتاعت مصر، لو عرفنا نعمل الموضوع ده مانجر، إن شاء الله ده هنقلل الحوادث جدا وهنزود رحلة البضائع عن طريق سكك الحديد. تاني حاجة كنت عايز أعملها، كنا نعمل نظام مونيتورنج كامل للقطر، اللي هيتم فيه إن شاء الله مراقبة سرعة القطر أونلاين، درجة حرارة الزيت، موقعه، والكلام ده فاي جي بي اس. الكلام ده إن شاء الله جاي الإعداد ليه، وأنا كنت أفضل أعمله مع برنامج بريدكس إن شاء الله. يعني لو ربنا أراد بإذن الله عرفنا نعمل مع برنامج بريدكس ماشي، ما عرفناش في برنامج اكوزيشن
أنا شغال فيه دلوقتي، بحيث إن أنا أقدر أشوف كل القرايات دي تبقى أونلاين، بالإضافة كمان لاحتمالية تشغيل الإطارات عن بعد، أو التحكم فيها ساعة لحظة الإمبيشنس عن بعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.